بغيت نقول للجزائريين، علاش كتعايروا في الشعب السعودي؟ السواعد اش داروا لكم مساكن؟ ولا ضركم الحال حيت كيجيو عندنا؟ الا جاو عندنا كيشرفونا وكيشرفوا بلادنا، لا حيت هما نظفاء عليكم، نقيين عليكم. عمرك شي سعودي جابد المشاكل في الدوال؟ عمرك شي سعودي داخل كيكتب عليك يا المسخ، يا المجرتل في عقلك، يا المعاق عقليا وجسديا؟ عمرك شي سعودي دخل كيسب في بلادك ولا في بلاد غيرك؟ كيعرفوا غير بينهم وبين الله، وبعادين عليكم وبعادين علينا، حتى حنا ما بيننا وبينهم الا الخير. ياك نتوما في بلادكم كتوسخوا بالذنوب وكتمرمدوا فيها، وكتهز قمقومك وكتهز عرام ديال الفلوس الا قدرتي تحط رجلك في ديك البلاد الشريفة، تمشي باش تغسل داك الوسخ وديك الذنوب ديالك اللي درتي. هذه في حاله ما الا قدرتي ولا قدر يسمح لك الله باش توصل لذاك المكان. السواعده بزاف عليكم، هما يبعدم كيشعلوش العافية بحالكم نتوما، كتعطيو من تحت الدف. هما ما عزيزش عليهم يشدوا بلدان الناس، هما ما عزيزش عليهم ديال الناس. علاش كتلاحوا عليهم؟ علاش انا ملي هضرت على الشعب، ما هضرتش انا على الشعب، هضرت على البعض الجزائريين المكاريبه، ما جبت حتى شي واحد اخر. وانتم مالكم شاعله فيكم العافية، كتجبدوا هذا وتجبدوا هذا وتمشيوا لهذا، مالكم على حالتكم؟ شوفوا كل واحد فيكم حط commentaire، غندموا على النهار اللي ولداتو فيه مو، غنسب لك العروق ديالك وغنعلمك تعرف راسك من رجليك، حيت مازال ما عارفينش راسكم من رجليكم. انا راه كيف ما كنقول ديما، راه جارتي وحبيبتي جزائرية وصحبه انا وياها من الروح للروح، وهذا الفيديو راني ما غنلوحوش، غنسمعوا ليها. ولكن كنهضر على بعض المنافقين في بلادكم الجزائري، ماشي كلهم، كاينين ناس صحابينا وحبابنا والله يعمرها دار، ولكن البعض ديالكم نتوما بعض المكاربه اللي كيلحقوا الناس بدون اي حاجة داروا لي، بحال دابا هادو اللي كيكتبوا السواعد السواعد، وبزاف عليكم، ويحصل لكم الشرف يجيو عندكم. وعرفتوا شكون اللي كيجي عندكم ولا ما عرفتوش؟ وناس متقي الله وماشي بحالكم، وناس شبعانين فلوس، شبعانين راحة، وداك الميكروب وداك الخمج اللي كتفكروا فيه هذاك عندكم عدتوما في بلادكم. الدول الفقيرة اللي مسكينه كتلقاها ما عندها الخدمة لا ردم، هادشي اللي كتلقاها مقابله دوك الحوايج المحرمات. اما الناس اللي لاباس عليها كتفكر في المشاريع ديالها وكتفكر الفوق، وفيقوا من القلبه. وانتم اصلا اللي صايبكم راسو مجلج، عاد نتوما غيكون فيكم الرباح. السلام عليكم.